كيسمى القرار الديمقراطي الشعبي. ربما السينما الرجاء باقي كتشهد مغلقه من ذاك الوقت لدابا، واحد المجموعه كان المنع لان كيشوفونا باقي شباب، ربما ما كاينش الاستقرار الاجتماعي، واحد المجموعه ديال الشروط كتكون. القوانين الجديده الحزبيه اللي ولات دابا اصبحت يعني تلزم الاحزاب السياسيه على اشراك الشباب بنسب مهمه تتجاوز 20% ولا حتى النساء. الا ان هذا التمظهر اللي تمظهر في اللوائح الوطنيه للمراه واللائحه الوطنيه للشباب اللي تعتبر ذريع، لان ما خلاش ان الشباب تعطى القرار او اتخاذ القرار او اتخاذ قرارات المشاركه او اتخاذ الحلول او اعطاء واحد المجموعه ديال المسائل، بل تعتبرت كاجراء تنفيذي لواحد المقررات الدوليه اللي كتكون ديال الامم المتحده اللي كتشرط ان باش الدوله تكون قائمه يعني بواحد الشروط حقوقيه انه ضروري ان تكون بحال هذه اللوائح هذا، وتم التراجع عليها في الاخير. وحتى هاد الاعداد ما كانش انصاف، يعني ولات كتعطى ذوي القربى اللي خلات ان الناس بدات كتعزف على الولوج العمل السياسي. كنعرفوا ان القاده السياسيين الشباب الانتاج ديالهم كان كيكون في الجامعه، يعني الكليات كانت واحد المؤسسه اللي كتنتج لنا مثل هذا سميتو، حتى هي تخلت على الدور ديالها الاساسي، رغم ان الادوار الحقيقيه للاحزاب السياسيه هي تطير المواطنين وتمثيلهم وتمثيل الساكنه، ولكن الصراعات الاخرى جعلت يعني النفور من الشباب وحتى من يعني المناضلين ديال الاحزاب السياسيه ولاو ان الاحزاب كيبحثوا عن ذوي الامكانيات الماديه للولوج الى قبه البرلمان، لانهم توصلوا بواحد الحقيقه معينه ان الا ما كانش ممثل داخل البرلمان لا يساوي شيئا. اذا الحديث بقيه ومازال فين ندخلوا، كاين يعني كلام كثير ما يقال في هذا المجال هذا. المهم اللي جميل في هذا الشيء كامل هو ان الشباب المشاكل ديال المنطقه، وكنرأسو كنديروا مثلا وكيل لائحه وكيجي بحال شي باراشوت من بلاصه لبلاصه، هذا ما يمكنش غيخدم ليا الساكنه. اذا هنا ممكن انا هنايا كناخذوا من الشباب ديالنا اللي تكون داخل الحزب. انا دائما كنركز على ان الشباب اللي خصو يتخاد خصو يتكون داخل، يا اما يتكون ماشي ضروري تكون تكونتي في شي حزب وجيتي باش تولي عندك واحد التجربه باش تقدر تسير. فاحنا الحمد لله ماشي ما تقوليش حنا كنقولوا تصابه، ولكن كاينين بعض المشاكل، مي حنا الحمد لله يعني رغم اختلاف الاحزاب فالمكتب المسير اللي كيسير مقاطعه المعارف فهو في الاغلبيه شباب وكتعطاهم فرص وكيسيروا وفعلا كيتصنتوا لينا ما نكذبوش. ها وحدايا ماشي معايا ولكن راه تبارك الله تبارك الله راه راه جا محيح علينا ماشي مشكل. قال لك جو محيح علينا الثانويه في العمل الجماعي 22 عام ديال العمل الجماعي. المهم انا كنقول بان الشباب خصو بعدا تكون عنده الرغبه، ثانيا يكون ملتزم عنده الالتزام ويكون فاهم اشنو كيدير. واحد القضيه راه مثلا انا غنشرف مثلا في واحد المنصب راه ما غنحيدش منه، راه خصك انت اللي تجي تحيدو ليا بالكفاءه ديالك وبالمعرفه ديالك، وانك خصك تكون عندك الرغبه ويكون عندك ايمان بالحزب اللي كتنتمي ليه. شكرا لكم. تحيه طيبه للجميع كل بصفته واسمه. انا تحضرني واحد القصه ديال اللي كانت البارسا غتلعب مع الراجل، فداروا واحد التورنوا وقالوا لنا احسن طفل اللي غادي يكون هو اللي غيطلع مع ميسي. الواقعه معروفه، الدري دار مجهود واجتهد وعطى، منين جا غادي يطلع مع ميسي هو شاد في ميسي، تيجي الوزير معروف من الوزاره تيحيد هذاك الدري وكيدير بنته هي اللي طلعت مع ميسي، ما لعبات لا مقابله لا والو. كذلك في الاحزاب الان تنشوفوا ان الاحزاب الاخوان تيجتهدوا وسط الاحزاب وكذا ياك الان الاخوان تيجتهدوا في الاحزاب وكذا جيت الانتخابات كيجيبوا لك شي دري قرا في فرنسا ولد شي برلماني وكيقولوا له انتم لعبوا ديال اليمن، جي هذا راجل صورتك حتى كنبداو نقلبوا على فيغيرو بوليتيك. فحنا الا درنا هذا العمل هذا واش باقي شي شاب بغى يثق في الاحزاب؟ ما بقى حتى شي شاب بغى يثق في الاحزاب. انا كنخدم في الاخر كيجي كيقول لي لعب دي فيغيرو بوليتيك، والناس ديال الاحزاب حنا كنعاود لك قصه ما لقيناش اللي يمثل مثلا في النساء، كتقول لك تعطيني القد والقد وندير لي تصويرتي
فين هما هاد المناضلين؟ وحنا كنختزلوا الفاعل السياسي، كنا كنختزلوه في الحزب بانه هو الفاعل السياسي، وعلى ان هنا كنتكلموا على ثلاثه المواقع مهمه في السياسه: الحزب، العمل الجمعوي، والمجتمع المدني الجاد والصادق، لانه كاين جمعويين ماشي جادين وماشي صادقين. هكا تلقاه في العمل الجمعوي عنده عاد الاسم والكاشي، ولكن ما كيدير حتى شي حاجه. كاين المرحله الثالثه هو الاعلام. الاعلام حتى هو ولا موجه، ولا كيمشي مع الحزب اللي كيعطي بزاف، كيبقى ينفخ فيه رغم انه تعرف ان ذاك الحزب راه. ثم كاين واحد العنصر اخر اللي كيتدخل في السياسه وكيلعب بها، وهو اللوبي، ذوي المصالح. فهاد الرؤيه هذه خصنا نبداو نتكلموا عن المواقع. الموقع الاول كما قلنا هو الحزب، الموقع الثاني هو المجتمع المدني، الموقع الثالث هو الاعلام اللي كيلعب واحد الدور كبير دابا في التوجيه، ثم هذاك اللوبي الضاغط اللي كيحمي المصالح ديالو في الانتخابات. راه كنسيقوا الاخبار على ان لوبيات ديال الاقتصاد كيعطيو فلوس لتوجيه باش يطلعوا واحد تيقول انت اللي خاصك تبقى تحمي لنا المصالح ديالنا. اذا هذيك الايديولوجيات وهذيك السياسه اللي غادي نغرسوا في هاد الشباب راه بحال تنكبوا الماء في الرمله وصافي، كنتفلاو عليهم. ملي كنجي انا كسياسي ما كنفتح المقر ديالي حتى انتخابات، كنجي بعد واحد السيمانه كنحيد الغبره وداك الشيء ديال 5 سنين، وكنجي وكنبدا نقول بان نحن نريد وكذا وفي الاخر ملي كتجي تشوف الواقع ما كاين لا اراده سياسيه، لا نقول لك حتى الايديولوجيا ديال الحزب. هذاك السيد اللي في الحزب والله لا يعلمه. حتى ذاك المقام ما كتبقاش تدخل ليه كاع باساسا. يدخلوا لي هما اللي تيخدموا المصالح خاصه. اسمح لي باش الحوار يكون منظم ما نخرجوش الله يخليكم في الكماليات. كمل السي رضوان، نعطيو لنا نعيمه مجدد في الكلمه من بعد. تفضل السي رضوان. فكيف قلنا فاحنا تنشوفوا حتى في الشرع كاين مقاصد الشريعه، وحتى في السياسه خصو يكون عندنا مقاصد السياسه. راه كاين اللي كيدخل للسياسه كما قال لك ابي حامد الغزالي، طلبنا العلم لغير الله فابى الا ان يكون لله. كذلك بعض الناس يطلبون السياسه من اجل ماشي اجل السياسه حتى كيوليو فيها ما عارف راسو ولا جاي ولا شنو هي الاهداف اللي خاصو يدير. هادشي كله كيتخدم في اسبوع. شي مصير امه انا شفتو كيتخدم في 15 يوم. كنبقاو نجمعوا في الناس اللي فيغيرو، اجي انت دير ليا دوزيام، دير ليا تروازيام، دير ليا كاتريام. الوقيته اللي كتعطي النتائج مع هذا النظام ديال الانتخابات اللي ولا واحد من فيغيرو حتى كيلقى راسو في مجلس ديال المقاطعه. فيغيرو جاب شحال يحط صورته وياخذ واحد 400 درهم ولا 500 درهم، هادشي راه واقع. حتى كيلقى راسو في مجلس ما عارف والو، ما عارف لا يدبر، ما عارف لا ميزانيه اللي كتقرا لا والو. فيغيرو محطوط تيقولوا ليه تيليكوموند بحال الروبو عنده تيليكوموند، هز يديك صوتنا داز الميزانيه وهو راه خرج على امه وجر معاه. وشكون المسؤول في هذا الشيء؟ الحلول اللي كتقترحوها انتم كحزب الديمقراطي الجدد السي رضوان. الحلول راه خصها تعاود تفتلا من الاول. راه انتقدت عراء الاحزاب، انا نقول لك انتقدت هذيك الاحزاب التقليديه اللي كانت كتدافع على المبادئ بحال اليوسفي الرحمن بوعيد فينا هما. واش باقي؟ راه خصنا حنا اعاده الوعي وتشكيله في العقول ديال هاد الشباب. خصنا نلقاو خطه كيفاش اعاده تشكيل الوعي السياسي في عقول الشباب، وكيفاش نعطيهم الثقه. انا ملي كنبدا نهضر راه الفاصل السلوك ديالي على الكلام ديالي راه غادي يبدا يشوف هو في السلوك شكل والكلام ديالي على ارض الواقع شكل. اذا غادي يبدا عنده تضامن. كيفاش هذا كيقول لي وملي كيجي ارض الواقع عنده لاكت اخر. فلهذا كيفاش حنا نديروا الثقه؟ خصنا حنا نكونوا الناس القيادات وداك الشيء خاصهم يكونوا على ارض الواقع. ذاك السلوك كيتبعوا التصور. انت عندك تصور. شنو هو الحزب؟ الحزب هي مجموعه من الافكار والتصورات اللي